السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نحاولوا نخدموا لو سيستيم اوتوموبيل. كما كتعرفوا هذا السيستيم ساهل شويه في الخدمه ديالو، هو اللي كيتعطى بزاف لي زيكزامبل. كيقول لك واش هذا رسم ليا جروب دي سباس ديالو. دونك ما يعطيكش هو سيستيم كيبيك بلا يبدا لنا، حيت كياخذ الوقت بزاف وكيكون صعيب شويه باش ترسمو ودير جروب، ترسم جروب دي سباس ديالو. بالنسبه لهذا السيستيم اوتوموبيل على ديك لي جروب دي سباس، كل واحد الميثود باش كيخدم. كاينين ثلاثه ديال الميثود ولا دونك انت كيعطيك البروف ليكزامبل، تيقول لك باغ اكزومبل بلان دوبليسمون ان او بيان ا، تيقول لك انا ديكاليت هذا بان كا وهذا بان كا، وانت ما كتعرفش علاش ديكالا هذا بان كا. باغ اكزومبل كي تكون خدام كدير بروجيكسيون ستيريوغرافي بالنسبه لهاد الكلاس، كتلقى 8 ديال لي بوزيسيون. دونك كيكون عندك باغ اكزومبل مود اي، كما كتعرفوا لي جروب دي سباس كيتزاد المود. كان عندي مود اي ملتيبليسيتي ديالو هي 2، دونك 8 في جوج كتعطيني 16 بوزيسيون هادو في الجروب دي سباس. هادو عندي في الجروب فونكسيون. انت فاش كتجي تخدم وما قالكش البروف هاد القضيه، كيجي تخرج لك 18 او 20 بوزيسيون. دونك راه معاودين ليا لي بوزيسيون، ولا انا غلطت في شي بلاصه زادوا ليا دي بوزيسيون اخرين. دونك هو فاش كيقول لك ديكالي ان كا هاد البلون هذا، كترجع لديك 16 بوزيسيون ديال. ومازال ان شاء الله غنخدمو هادو بلا هاد القضيه هادي، غناخدو غير جروب دي سباس كيما كان. حنا غادي ما حنا خدامين حتى نشوفو فين كاين المشكل ونحاولو نكوريجيوه راسنا. دونك بالنسبه للكلاس الاولى 2 اللي فيها 3 زاكس دورو 2، كنشوف لو طابلو ديالي سيستيم اوتوموبيل. دونك عندي ان اكس 2 سولون ا parallèle au plan de projection, واحد selon B parallèle au plan de projection, هذا اللي selon C qui est perpendiculaire au plan de projection. Donc quand positionner les éléments de symétrie ديالي، عندي un axe d'ordre 2 parallèle au plan de projection. حاولوا تحترموا دوك لي بارامتر ديال كل سيستيم. باغ اكزومبل كيجيك ا ايكال بي ايكال سي، غدير هاد ا ايكال بي، ولكن هادي ما كيحكروش عليها في البروجيكسيون ستيريوغرافي. و بيان لا سيميتري بونكتيال فاش كدوز باردون جروب دي سباس، خصك تحترم داكشي. باغ اكزومبل اكزاغونال خصك ترسمو هكا، تحترم ديك لونغل ديال 120 دوغري ما بين ا و بي، عاد تبدا تخدم جروب دي سباس. بلا رسمتيه هكا راه غيضرب ليك على كلشي، واخا انت جايب داكشي جايب لي بوزيسيون ديال صحاب. دونك غنحط البوزيسيون الاولى ديالي، غترسم هذا ولا ما ترسموش. هاد الثالث ما كيهمش، دونك يكفي انك ترسم على هاد لي دو كيما قلت لكم. كيبان الثالث بوحديتو. دونك غنحط البوزيسيون الاولى ديالي. قلنا لاكس دو فاش كيكون باراليل بلون خو كيرد ساكل. دونك هاد لاكس غنابليكي هاد البوزيسيون، ابليكي عليها هاد لاكس، روتاسيون بي غتعطيني هنايا ساكل. هادي ابليكي عليها هاد لاكس دو باراليل، روتاسيون بي تعطيني ساكل. هادي نفس القضيه ابليكي عليها هاد لاكس، ولا تابليكي هادي تابليكي عليها هاد لاكس، روتاسيون بي تعطيني كخوا هنايا. دونك ليمون سيميتري اللي كيسمح لي ندير لو باساج ما بين كخوا و كخوا، ولونغل بيناتهم هي بي، هو ان اكس دو بيربونديكولار او بلون دو بروجيكسيون اللي قلنا مكيشونجيش. دونك هادي ابليكي عليها هاد لاكس دو بيربونديكولار او بلون، روتاسيون بي كتبقى ساكل. دونك هادي هي الكلاس ديالنا 2 2 2. غندوزو للكلاس اللي فيها 3 ميروار اوردينير. لي زوريونطاسيون غيبقاو هما. دونك غتكون عندي هاد الميروار سولون ا كداير مع البلان بيربونديكولار او بلان، هادي سولون بي، هادي لي سولون سي غتكون باراليل او بلان بروجيكسيون. غنبوزيسيوني لي زيليمون سيميتري ديالي. عندي ميروار سولون ا داير مع البلان بيربونديكولار، عندي وحده اخرى هنايا سولون بي، وعندي الثالثه سولون سي كداير مع البلان باراليل او بلان بروجيكسيون. حط البوزيسيون الاولى ديالي، ليمون سيميتري اللي بغيت ابليكي، هادي لي باراليل. قلنا فاش كتكون الميروار باراليل او بلان بروجيكسيون خو كترجع صافي في نفس البوزيسيون.
هذه لي بيربونديكولار غتعطيني ليماج ديالها. فاش كتكون عندي الميروار بيربونديكولار بلون كخوا تبقى كخوا. دونك هادي نابليك عليها هاد الميروار تعطيني كخوا هنايا ميم ديستونس. دونك هادي نابليك عليها هاد الميروار تعطيني ليماج ديالها هنايا. هادي اوسي نابليك عليها هاد الميروار تعطيني ليماج ديالها هنايا. هادي نابليكيت عليها هاد الميروار تعطيني هادي. بقى لي ليمون سيميتري الثالث هي الميروار باراليل بلون بروجيكسيون. دونك بالنسبه لهاد الميروار لي باراليل بلون بروجيكسيون كتحاول ترسمها تخليها شي هي تاليه، حيت الا مكانش عندك شي اكس دو لي غيشونجيك ما غاديش يتشونجاو لي بوزيسيون. دونك كنابليك الميروار لي باراليل بلون كخوا ترجع ساك في نفس البوزيسيون. هادي اوسي حتى هادي وهادي اوسي. دونك هادي هي الكلاس ام. غنقلب على لي زيليمون سيميتري اللي ما عنديش في الكلاس. عندي ان اكس. دونك نجربو كاع لي بوسيبيليتي باش ندوز من هاد الكخوا لهاد الكخوا او من الساك للساك. شنو الاليمون سيميتري اللي كيسمح لي ندير هاد الباساج؟ عندي اونغل بي هنايا. دونك اكس دو بيربونديكولار بلون دو بروجيكسيون اللي غادير روتاسيون ما غيشونجيكش. هادي نفس القضيه باش ندوز من ساك لساك روتاسيون بي ما غاتشونجاش. باش ندوز من الكخوا للساك خصني غنمارك اكس دو باراليل بلون دو بروجيكسيون اللي كيشونجي الكخوا كيرد ساك وعندي اونغل بي هنايا نفس القضيه هنايا. دونك هنا باش ندوز من كخوا دزنا بهاد الميروار. باش ندوز من كخوا لساق نفس القضيه اللي درنا هنايا ان اكس دو باراليل بلون بروجيكسيون. دونك هادي هي الكلاس ام او 2 سور ام 2 سور ام 2 سور. دونك هادي هي الكلاس الثانيه في السيستيم اورتوغونال. غندوزو للكلاس الثالثه اللي هي اللي فيها ميلونج ديال الميروار افيك ان اكس دوردوني. دونك غنرسم البروجيكسيون ديالي. بالنسبه لهاد لا نوطاسيون ديال سي سور ام ولا 2 سور ام هادي خصكم تضبطوها بزاف، حيت غتبقاو تلقاو لي جروب ديسباس بزاف بحال هكا. تلقى بي ان سور دو ان باغ اكزومبل. انا غير عطيت ليكزومبل ما نعرفوش كاينه هاد الكلاس ولا مكايناش. دونك حاول تضبط هادشي. تكون عندك اورينتاسيون باغ اكزومبل هادي بالنسبه للسير شرحنا هادشي اون 3 دي. دونك هذا غادي كي غيكون مع البلون او كي غيكون مع الاكس غيكون باراليل للزد و perpendiculaire au plan de projection. هذا الميروار غتكون باراليل au plan de projection كيدير مع الاكس perpendiculaire à z. دونك حاول تضبط هاد القضيه هادي حيت غتبقى تلقاها بزاف في لي جروب ديسباس. دونك غنجي بوزيسيوني لي زيليمون سيميتري. لي زوريونطاسيون غيبقاو هما هادي سولون ا هادي سولون بي l'axe 2 selon C. Donc un des miroirs selon A, perpendiculaire au plan de projection, un des selon P, perpendiculaire au plan de projection, un des l'axe 2 selon C et perpendiculaire au plan de projection. À la position de l'eau, appliquer l'élément de symétrie libris. Donc, l'appliquer sur les miroirs. تعطيني ليماج ديالها هنا وما غاتشونجيش الميروار فاش كتكون بيربونديكولار. هادي نابليكي عليها لاكس 2 روتاسيون بي. هذا كيدير بيربونديكولار او بلون دونك ما غيشونجيش ليا كخوا صفر كخوا. هادي نابليكي عليها هاد الميروار تعطيني هاد الكخوا. هادي نابليكي عليها هاد الميروار تعطيني كخوا هنايا. هادي نابليكي عليها هاد لاكس روتاسيون بي تعطيني كخوا. هادو هما لي زيليمون دو سيميتري اللي عندي. شوف واش عندنا شي اليمون سيميتري اخر. دونك كتكون عندك ليدونتيتي هنايا لاكس 2 ولي ميروار بالنسبه لو سيستيم اورتوغونال. دونك هذه هي الكلاس ام 2.